السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم دكتور محمود صيدلي العيلة وشعارنا الدائم الحياة بصحة وسعادة. فيديو النهاردة إن شاء الله مهم ومفيد لأي حد بيعاني من أمراض الجهاز التنفسي والتهاب الشعب الهوائية سواء كان حادة أو مزمنة. كمان مفيد للناس اللي بتعاني من الكحة والسعال المصحوبة ببلغم سواء كان أطفال أو كبار. أنا جاي أكلم حضراتكم إن شاء الله النهاردة عن إيفي برونت شراب. هنعرف تركيبه، جرعته، استخدامه، كمان هنعرف آثاره الجانبية وموانع الاستخدام والتداخلات الدوائية، وهنعرف الشكل الصيدلي وطريقة التخزين، وكمان هنعرف البدايل بتاعة إيفي برونت شراب. لكن في البداية ما تنسوش يا أحباب الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل جديد ومفيد إن شاء الله. إيفي برونت شراب بيحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب الجافة أو الدرايد إيفي ليفز، ودي مادة موسعة للشعب الهوائية وكمان مذيبة للبلغم والمخاط، وعلشان كده هي بتستخدم في علاج أمراض الصدر والجهاز التنفسي زي حالات التهاب الشعب الهوائية سواء الحادة والمزمنة، وكمان حالات الكحة والسعال المصحوبة ببلغم للأطفال والكبار. جرعة إيفي برونت شراب هي كالآتي: الأطفال أقل من سن سنة لا تؤخذ إلا تحت إشراف الطبيب. الأطفال من سن سنة لسن 6 سنوات بيتاخد 2.5 ملي أو 2.5 سنتي مرتين يوميا، يعني كل 12 ساعة. الأطفال من سن 6 سنوات لسن 12 سنة بيتاخد 5 ملي أو 5 سنتي مرتين يوميا، يعني كل 12 ساعة. بالنسبة لجرعة الكبار أو البالغين يعني من فوق سن 12 سنة فالجرعة هي 5 ملي أو 5 سنتي 3 مرات، يعني كل 8 ساعات. الآثار الجانبية للإيفي برونت في الغالب بتحصل مع الرضع وصغار السن، وبتكون عبارة عن قيء وترجيع أو إسهال لأنه بيحتوي على سكر السوربيتول الملين. في بعض الحالات النادرة ممكن يحصل أعراض حساسية زي ضيق التنفس أو انتفاخ الشفتين وتورم الوجه أو الطفح الجلدي والحكة الشديدة. بالنسبة لموانع الاستخدام فهو لا يستخدم للناس اللي عندها حساسية لأي مكون من مكونات الدواء. كمان هو لا يستخدم أثناء الحمل والرضاعة إلا تحت إشراف الطبيب. بالنسبة للتداخلات الدوائية حتى الآن مفيش أي مشكلة لتناول إيفي برونت شراب مع باقي الأدوية. بالنسبة للشكل الصيدلي الإيفي برونت شراب موجود في الصيدلية في صورة عبوة زي اللي حضراتكم شايفينها في الصورة بلونها الأصفر ورسمة ورقة اللبلاب الخضراء عليها. العبوة حجمها 100 ملي، سعرها الحالي 57 جنيه. بالنسبة للحفظ وطريقة التخزين احنا بنحتفظ بالإيفي برونت شراب في درجة حرارة الغرفة بعيدا عن الضوء والحرارة وعن متناول الأطفال. في حال عدم توفر الإيفي برونت شراب أو عدم القدرة على الحصول عليه له بدايل تانية كتير بتحتوي على نفس المادة الفعالة ولها نفس التأثير زي الإيفي روسبان شراب، الروتا هيليكس شراب، والإيفي زاد شراب. في الختام أتمنى إن شاء الله إن فيديو النهاردة يكون قد أفاد حضراتكم، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير، ونشوفكم دايما على خير. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.